السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيان؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. كي كتشاهدوا معايا اليوم فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم مشترياتي من الماركت، وما نتوما خليكم معايا. هذه الزبدة ديال سايس، الزبدة ديال العبار. هنا البنات خديت لولادي la glace كي شفتوه، هذا عاد جابوه جديد. خديت بهاد النكهة هذه ديال ال vanille، وخديت هذه ديال ال fraise، وخديت وحده اخرى. فين هي؟ وخديت هذه ديال الكاكاو، ديال الشكلاط. الصراحة هذا زوينة البنات، هذه كيديروا بها البوريك، كتجي زوينة كي كتشاهدوا معايا في الصورة. دابا نشاركها معاكم. صافي، هنا خديت داكشي اللي كنحتاج للكيك. هنا خديت هاد الشوربة للدراري. صافي، هنا خديت شوية ديال المكسرات. كيشوفوا البنات، هذه انا التقضيه تقريبا كتدي لي شهر، صراحة ماشي كلشي، ولكن بزاف ديال الحوايج هنايا كيديو لي انا الشهر كامل كي كتشوفوا معايا. صافي، هذا مكان. شوفوا، هنا خديت الطحين، هنا خديت البنات، هنا خديت السميده. هنا السميده انا هذه هي البديل ديال الفينو، هذه كنعجن بها الخبز، كنعجن بها المسمن، المخمر، يعني اي حاجة كتحتاج فيها الفينو انا كنستعمل هذا. هذا كندير به كسكسو البنات. هذه سميده غليظة، وهذه غليظة، وهذه غليظة، وهذه سميده رقيقه. كي شفتوا هنايا البنات، خديت هاد الشربات هادو لولادي. هنا خديت الكفتة، ولادي كيفطروا بها، كتعجبهم. هنا صافي خديت شوية ديال السقاطه لولادي. صراحة البنات، انا ما كنشريش ولادي السقاطه بزاف، لان عندي واحد مريض فيه الحساسية ديال البقر، ديال حليب البقر. داكشي علاش ما كنحاول نبعد عليهم السقاطه. يعني كنقول انا الا غنمشي نشري لهم السقاطه، لهم نشري لهم شي حاجة اللي غتفيدهم، مثلا نشري لهم مكسرات، نشري لهم ال dessert، نشري لهم، ولكن السقاطه كنعطيهم داكشي خفيف ماشي بزاف، يعني ما معلماهمش السقاطه بزاف. كي كتشوفوا هنايا، هنا خديت les pâtes، هنا خديت اللوبيا، خديت الحمص. هادو البنات انا راه 5 شهور كيديو لي 5 شهور. خلاص، خديت الروز، هاد انا كيدي لي شهرين. ديت سنيده. سنيده صراحة عندي حتى الروز عندي، واخا كتكون حاجة عندي كنشري باش ديما ما كنبقاش en panne. هنا كي كتشوفوا البنات، هنا خديت هاد المانطي كيجي واعر، دابا نشاركو معاكم. هنايا خديت الزيتون كحلة البنات، كنحماق عليه، خديته هو وهذا. كي شفتوا هذا، خديت هذا الزيتون بلا عظم. صافي، كانت هذه هي. خديت هذا السجق للدراري. خديت هنايا الدجاج، الصراحة خديت غير الدجاج، انا اللحم عندي في فريغو. صافي، هنا خديت لهم الذرة، خديت لهم نسكويك كيحماقوا عليه. صافي، هادشي اللي كاين البنات. صافي، هنايا خديت ال dessert، انا غنشاركو معاكم. حيت البنات هذه باش كنغسل البوطه، هذا البنات ما كنستغناش عليه، كينفعني. خديت هذا البنات معطر ديال الحوايج، الصراحة زوين، ريحته زوينة. الازرق ريحته حسن من الاخرين. صافي، هذا ما كان. كي شفتوا معايا هنايا، هذه الطوسه البنات، الطوسه البديلة ديال، عفوا، هذه صابونه بديله ديال الطاوسه. حنا عندنا في المغرب صابون ديال الطاوس، البنات اللي كيستعملوا الصابون ديال الطاوس هذا هو البديل ديالو. انا الصراحة هذا الصابون البنات ما كنستغناش عليه، كنستعملو بزاف، هذا صابوني المفضل. صافي، كي كتشوفوا معايا، كانت هذه هي التقضيه ديالي. كي شفتوا البنات، هذا الزرع، البنات اللي كيستعملوا الزرع، هذا الدقيق الكامل صراحة زوين، كيجي في الخبز واعر. كي شفتوا البنات، خديت هذه البنات على حسب التصوير، خديت هذه فاش نبقى نعجن، حيت عندي هذيك ديال الدجاج صراحة ما كتساعدنيش، هذه خفيفة. انا نزيدكم شنو خديت. Unboxing. كي شفتوا معايا هنايا، هنا خديت هادو ديال الزيت. خليكم معايا نشاركها معاكم. كي شفتوا البنات، خديت هادي، صراحة عجبتني، cute، صغيرة، زوينة. وخديت هادي البنات، وخديت هادي. هادو صراحة انا عندي، ولكن عندي ديال عاديين. هادي عجبتني، فيها مراية، هادي بالنسبة للقهوة. خديت هذا البنات واعر، هذا خديته كنجفف به الارض، وفيه الخل وفيه جافيل وفيه معقم، صراحة زوين. شفتوا معايا؟ خلاص، هذا كنمسح به الغبرة، كنمسح به الثلاجة هكا غير من برا، كنمسح به هكا، كنطفي به اي حاجة فيها، المهم الغبرة بصفة عامة كيصلح هذا. هنا كي كتشوفوا معايا، هنا غنحاول نستف معاكم التقديه اللي خديت. طيس انا البنات انا كنستعمل هاد الطيوس هذا، هادو كيعجبوني انا، لان كيجيو اصلا كيجيو زوينين في الثلاجة. كي كتشاهدوا معايا، هادشي اللي خديت في ال dessert، هادشي اللي خديت في الخضره. صافي، غدا ان شاء الله غادي نمشي للعروبيه، ديك الساعة غنجيب داكشي كاع اللي خاصني. ايوا صافي، هذا ما كان. ايوا كيشتو البنات، هذا هو النهاية ديال الفيديو ديالنا، كنتمنى يعجبكم. هنا غادي نقول لكم مع السلامه، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. المهم تصبحوا على خير، bye bye.